بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن النت onboarding. إيش هي فكرة النت onboarding؟ تعال نتعرف عليها. إحنا عندنا مثال هنا header to class author محمد، وفي عندك باراجراف learn CSS. هاي الستايل الخاص في ال HTML راح يكون عندك .author وبحكي له هون color blue، وبعدين نختار الإليمنت H2 بحكي له color orange. فأكيد الأولوية اللي حتكون زي ما حكينا في المحاضرة السابقة راح تكون للكلاس بالضبط. وهون بيجي عندنا فكرة النت onboarding. النت onboarding هي عبارة عن هاك، يعني فكرة الonboarding هي بتلغي البريوريتي، الأولوية. بطل في عندنا أولوية. كيف يعني؟ قلت له هنا color orange not important، يعني ماليش دخل أنا في الكلاس، في الاي دي، في السودو كلاس، ما بيهمني. خلص أنا هذا الأورنج لازم يتنفذ، وهذا راح يصير حرفيا طلع هاي صار محمد أورنج. يعني not important لما تضيفها أنت على أي خاصية حيوقف الأولوية وراح يطبق لك الستايل. تعال نطبقها. أنشأت لك فولدر جديد 20 important، في عندنا هنا اندكس نفس المثال header 2 وباراجراف، والheader 2 إلى author. في الستايل أنا عامل دوت author، هنا الكلر بلو، وعندك في H2 color tail. طبعا أكيد الأولوية هسه لمين؟ للأوثر، صح؟ لأنه كلاس. إذا جيت حكيت له هنا not important، لمين صارت هسه الأولوية؟ للكلر اللي جوا H2. تم إلغاء الأولوية وقال له لازم تطبق الكلر هذا. هل استخدم النت onboarding بشكل كبير؟ بحكي لك لا، لأنه هذا الإشي راح يسبب لنا مشاكل كبيرة وضخمة لما نبني مشاريع كبيرة. يعني دائما خليك ماشي على فكرة البريوريتي اللي هي الأولوية. هذا الإشي راح يساعدك إنك تقدر تحلل المشروع. مثلا لو صار عندك مشكلة والعميل بده المشروع يطلع هسه، ممكن تعمل فكرة النت onboarding لكن ترجع تعدلها بعدين. بدي أفهمك إياه إنه النت onboarding هي إلها أعلى أولوية، لكن ما تستخدمها كثير إلا عند وقت الحاجة. أتمنى كانت المحاضرة سهلة وبسيطة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.